عندي لله منك قداش. مالا سيدي ما ضلنيش تحرمني يعني راك ما وفهمني فروحك متعدل. ايه فرحتي عاد شبيه دلولك سيدي اش عندي نقول. فيهم متهدد. يا فإن رئيس الحكومة أرييل شارون عاد خلالها على موقفه من أن علاه سكرته؟ يا اخي توا وقته باش تحل على التلفزة، ما تعرفش كان يفيق مشكلة باش نسكتو. ايه سكتو. اي خاطر ما عندي ما نعمل انا. شو اللي عندك تعمل انت؟ العشاء وجبته من داركم. ما عندي كل عشاء. شنو اللي عندك بالضبط؟ بهيا وبشوية تو نوشوش. نسيتك الفرش اللي خرجت وخليته مفرفش. تو احنا باش نعاودو نرقدوا عليه شوية اخرى. تفرشوا باش يتفرفش مرة أخرى؟ ما نرقدش انا على فرش مش مجعد. جعد ولا انت تموت على الشقاء؟ انت تموت على الراحة. إذا ما نرتاحش وقت اللي نروح من الخدمة وقتها باش نرتاح، تراه قل. ماني كنت تتذكرها. يا بالصوت يا ربي. وانت زاد نقص في صوتك باش ما تفيقوش. توا اللي قاعد بيه مش كان تقوم تعاوني خير. فاش باش نعاونك؟ في هالقضية المجاهمة عليا. شنو بالضبط؟ قوم انت سخن العشاء وانا خنبدل له حوايجه ونحطه في فرشه. هيا قوم. معناها انا حتى الاخبار بالساكتة ما تفرجش فيها. هيا بدي ناني انتي. ناني. واه شنيا هالريحة؟ عليه هكا عليه هكا يا ربي عليه. نهار اللي ماما رتحتني من التطيب هكا نفرح ونحزن والنهار ما طلعش. عمر يا عمر. شفمك شبيك؟ شفما؟ شنيا الريحة؟ شنيا الريحة؟ العشاء تنكبنا فيه. تحرق. قداش عندي وانا شاهيه فايم قناويه من يدين ماما يا اخي هاي كليتها النار. عليه حطيته على الكانون الكبير عليه. في بالي باش نسخن فيه الساعة انا. هاي دفعت البلاء عليك عزيزتي. في بالي مانيش باش نطيب ونرتاح. هاي تعرفش كيفاش عزيزتي؟ برا انت ارتاح في الصاله وخليني انا نتصرف في الكوجينه. برا برا حبي برا. تعرفهم كان فرح. عزيزتي كيفاش تحب هالسلطه؟ اعمل اللي تحب انت. اللي نحب انا، d'accord. انا ماذا بيا اسهل سلطة عزيزتي. السلايط الكل ساهلين، عملنا salade niçoise. شنو هي niçoise؟ أوه، كأنك عمرك لا كليتها. خوذ كعيبة بطاطا وطريس في النار، وهكا عندك جلبانة ولا قطانية، وزيدهم شوية مايونيز، هكا ها ولات سلطة. مايونيز؟ كأنك عمرك ما كليت المايونيز. هكا عندنا في الفريجيدير طرايف، كانوا فات، خذ كعيبتين عظم وخدمهم. Niçoise بالمايونيز، d'accord عزيزتي. اسمع. Oui. بريكتي نحب فيها عظمة وطريف التن وشوية كبار، الحشو لا. Heureusement حتى انا الحشو ما نعرفش نطيبه. يظهر لي كان قمت وحدي نطيب خير. اشنو هو الاخر ما عرفتوش رجعت؟ حبيت نسألك على البريك. اش بيه؟ يتقلى؟ لي يتغلى في الماء. يغلي في الماء، d'accord. اجا هنا. واه جد عليك، عمرك ما ريتني نقلي في البريك؟ لا مالي راك ساعات تطيبوا في ال four. هي من اليوم نحبها في الزيت. باهي في الزيت، d'accord عزيزتي، في الزيت. ان شاء الله اليوم نخلطو نتعشى. لا ما تحرقتش، حمارة تبارك. Oui لا حمرة حمرة. Oui هاو جاك. Oui اهلا، ça va ستورة، شنو احوالك؟ لاباس بابا؟ اي وخي كاني غاطس. ها نخدم. اي bien sûr. اي والله عندي كدس خدمة يلزمني نكملها. تحرقت. دقيقة، لا ال ordinateur كانوا باش يتحرق. دقيقة باش نتلاقى بيك عزيزي. Oui هاي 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 هاي. ها استنى، طفي عليه النار. مشى تحرقت. لا الخدمة فزدت. اي هاني وخيك عندي برشا خدمة والله ما عرفتش شنو باش نعمل. اي oui bien sûr. اي قصان. اي نقص الاوراق. اي اي قص الاوراق. اي bien sûr برشا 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 خدمة تو شي يحب لي باش نكملها الليلة. اي اي بالطبيعة. اي لا هاي هاي oui oui هاي oui oui. توا اللحم اموره منظمة، قعدنا في المايونيز. كيفاش ما نعملش مايونيز لمرتي وهي شهيته؟ وراسك يا فرح، وراسك لما نعمل لك مايونيز حتى لو كان تبدا ب 30 كعب عظم. مشى رقد ونساني هوني. عمر شقولك عزيزتي؟ شقولي فيش؟ ما عجبوكش عزيزتي؟ دفعت البلاء علينا عزيزتي. دفعت البلاء؟ حط فوق الطاولة برا دوش. d'accord ليه؟ اما مادامني انا ندوش، انت طيب لنا حويجه نقرشوها عزيزتي. اخرج عليا. باهي d'accord. يمشي يمشي يمشي. عليا وعليا. منين نبداها هذه منين؟ باش ندبر يا ربي العشاء. يزي شفت الدار بلا بيا تضيع.